هاي سبا يا شباب. بالفيديو الماضي حكينا عن domain of definition، بس ما خلصنا كل شيء بخص domain of definition. اليوم رح ناخد domain of definition part 2. عندي function بقلبه radical عم يطلب مني طلع الدومين of definition لهيدا الفانكشن. بدي احط شغلة اساسية براسي واحفظها، انه بس اشوف فانكشن بقلبه راديكال، كل شي تحت الراديكال ناخده greater than or equal to 0 عطول. كل شي تحت الراديكال greater than or equal to 0. خلي الإكس مطرحها وبنقل الناقص 4 على الميل الثانية. هلا لكفي رح ارسم number line. طبعا بنص النمبر لاين 0، هون الأرقام كلها positive، اللي قبل الزيرو كل الأرقام نيجاتيف. نحن عم نقول x greater than or equal to 4. بيجي برسم خط عند الرقم 4، الx greater than 4 يعني عم تتجه فوق الأربعة، يعني عم تروح لميلة اليمين فوق الأربعة، يعني 5 6 7. كيف؟ ما بنعرف لوين ممكن توصل، يمكن لل100 يمكن لل10,000. فنحن بما انه ما عارفين الاكس لوين واصلة رح تكون رايحة عند البلس انفينيتي. هيدا السوليوشن اللي انا عم فتش عليه هون موجود بهيدي المنطقة، موجود بين الأربعة ورايح عند البلس انفينيتي. البلس انفينيتي نحن ما بنعرف حدودها، فبنعملها open interval. الأربعة عليها إشارة equal، منسكر الانترفال. هيدا أول example على domain of definition لليوم. نشوف example number 2. كمان radical. صبايا شباب، اتفقنا كل شي تحت الراديكال greater than or equal to 0. رح خلي الإكس مكانه واسحب الزائد 3 على الميلة الثانية. رح أضرب كلها بماينس. ليش؟ لأنه الإكس ممنوع تكون بالماينس، اضربوها بماينس. الماينس إكس بتصير إكس، ناقص 3 بتصير زائد 3. الجريتر زان رح تتحول للزان. هيدا الشي بدنا نوضحه أكتر باستخدام النمبر لاين. نمبر لاين بالنص 0، من بعد الزيرو كله بوزيتيف واللي قبل الزيرو كله نيجاتيف. أنا الرقم اللي طلع عندي هو زائد 3. رح أجي أرسم خط عند الزائد 3. الإكس أصغر من 3، يعني ممكن تكون 2، ممكن تكون 1 etc. يعني عم تروح لهيدي الميلة، هيدي الميلة اللي فيها ماينس انفينيتي. هون السوليوشن اللي أنا بدي إياه بهيدا الريجن. أوكي يا حلوين، هيدا الريجن هون بهيدا المنطقة، ما في شي لهيدا الجهة. بلش عندي من ماينس انفينيتي وصل عندي للزائد 3. الانفينيتي بكل الأحوال open interval. 3 عليها إشارة equal
بنسكر الانترفال عليها. خلينا نشوف example جديد ونحاول أنا وياكم نحلهم. هون عندي ال function of x تساوي radical x minus 1 x plus 4. مثل ما اتفقنا كل شي تحت radical greater than or equal to 0. بالدرس الماضي أخذتوا فيديوز كتير عن ال product equations. كنا بالخطوة الأولى نعتبرهم equal ل0 لنقدر نطلع السوليوشنز. رح أخذ أول وحدة equal ل0 والثانية equal ل0. رح طلع قيمة الx بأول equation، قيمة الx بثاني equation. فإذا كان أستاذ نزار دائما يقولنا إنه أول شي ننسى قصة greater than ناخدها equal ل0. هلا أنا هون عملت نفس الشي greater than بدها table. التيبل اللي رح تبلش من الماينس انفينيتي بتوصل عندي للبلس انفينيتي. بدي رتب الأعداد اللي عندي إياهم من الصغير للكبير. نحط الناقص 4 بالأول والزائد 1 بعدين. تتذكروا هيدا الشكل. هلا بدي أعبي التيبل إشارات. بلش من هيدي الميلة، باخد إشارة الإكس من هون، إشارة الإكس من هون، هون زائد، هون زائد، ضربا زائد. منصير كلنا منقرب نعكس الإشارة. الزائد رح تتحول هون لماينس. منقرب أكتر نعكس الإشارة، الماينس هون رح تصير بلس. أنا بدي الجواب يكون greater than 0. greater than 0 يعني positive شي فوق الزيرو، يعني أكيد بالزائد. رح شوف وين إشارة الزائد إجت عندي. إجت إشارة الزائد بين الناقص انفينيتي والناقص 4. هاي أول مرة. الانفينيتي صبايا الشباب بكل الأحوال open. العدد إذا بدي أعرفه open أو closed بتطلع إذا عندي إشارة equal. مبين إنه في عندي إشارة equal فمنسكر الانترفال. إشارة الزائد إجت أول مرة هون ورجعت إجت هون بين الزائد 1 والزائد انفينيتي. الانفينيتي على طول open. الرقم لأعرفه إذا open أو closed لأنه عندي إشارة equal بسكر الانترفال. بدل السوليوشن لقيت 2 رح أفصل بيناتهم إشارة union. نتمكن أكثر نحل example أخير على هذا الموضوع. هيدا function عندي اللي هو radical x minus 4 ب x plus 7. بدي طلع domain of definition. رح أخذ كل شي تحت الراديكال، يعني x ناقص 4 ب x زائد 7 ناخدها greater than or equal to 0. أول شي ننسى ال greater than ونتعامل معه إنه هي equal to 0. ناخد أول وحدة لحالها equal ل 0 وتاني وحدة بناخدها equal ل 0. نطلع ال first solution
بالsecond solution. من بعدها رح نساوي table. نحط من هون x. الx عطول بتبلش من minus infinity وبتنتهي بالبلس infinity. طلع عندي 2 solutions زائد 4 وناقص 7. رح رتبهم من الصغير للكبير. ونحط هيدول الرموز. هلأ هيدي التيبل بدي أعبيها إشارات. عطول منبلش من هيدي الميلة. باخد إشارة الإكس من هون، إشارة الإكس من هون، هون زائد وهون زائد. ضرب الإشارتين ببعض يطلع الجواب زائد. منبلش من هيدي الميلة. كل ما منقرب منعكس الإشارة. الزائد بتصير ناقص والناقص بتصير زائد. هلأ بدي حدد السوليوشن اللي أنا عاوزيته. بدي الجواب أكبر من 0. كل شي فوق الزيرو شباب صبايا، يعني بدي إشارة الزائد. بتفتش على إشارة الزائد وين موجودة. أول إشارة زائد لقيتها هون بين الناقص انفينيتي والناقص 7. الانفينيتي بكل الأحوال open. العدد لأعرفه إذا open أو closed بتطلع إذا أنا عندي إشارة equal. لقيت إشارة equal بسكر الانترفال. من جديد عم فتش على إشارة الزائد. طب في عندي إشارة زائد كمان هون موجودة بين 4 والإنفينيتي. الإنفينيتي على طول open. الرقم بتطلع في إشارة equal بسكر الانترفال عليها. لقيت 2 انترفالز رح أفصل بيناتهم باليونيون. هيك شباب صبايا اليوم تعرفنا على الدومين اوف ديفينيشن بارت 2. يبقى علينا آخر جزء الدومين اوف ديفينيشن نتعرف عليه المرة الجاية إن شاء الله بس جرافيك.